سلام، صلاكم بخير. اليوم درت خلطت كلش وحابب نديركم واش درت هنايا. حندير كرواسون، يعني بريوش كرواسون. دوك تشوفوا كيفاه، ماشي بلافات فويتي ولا راح يكون لافات نورمال. دوك شوفوا كيفاش راح ندير في هذه المقادير. راح ندير درت هنايا قصت بهذا الياغورت، درت تاع لافاني غو فاني، درت زوج بطاط كيما راكم تشوفوا لهنا. لا كولور بلو بلو هذيا تاع الياغورت، يعني دوك خلطت درت الياغورت هذايا تاع الباطا وزدت معاه ياغورت تاع وزدت معاه ياغورت لي نخدمو في الدار. واش درت هنا؟ درت هذيا الباطا، زدت معاها زدت عمرتها بعد ما فرغتها، زدت عمرتها من الياغورت نورمال، يعني درت زوج بايض ياغورت، درت زوج بايض ياغورت. بعد بهذا الباطا قصت درت زوج بايض كيما هذوما تاع يعني زوج عبار باش تفهموا، زوج عبار تاع السكر ها وين. زدت معاها زوج عبار تاع الزيت، ودرت واش تاني ودرت الملح ها وين. درت الملح، يعني درت ياغورت، الزيت، السكر، الملح، وحبه بيض كامله مع بياض البيض. وهنايا صفار خليته باش من بعد نخدم به كما راكم تشوفوا لهنا. دوكا راني درت الماء يسخن، دوكا راح نخلطهم كامل مع بعض حتى يمزجوا لي، نمزجهم كامل. ومن بعد نزيد 4 بايض تاع الياغورت هذا، يعني 4 من هذا البايض تاع الماء يكون تياد باش ومن بعد راح نزيد الخميره، وراح نزيد اسمه حنزيد الخميره والخميره، يعني الخميره الكيميائيه والخميره تاع الكاتو. نبقى هكا نمزج حتى يتخلطوا لي كامل مع بعضهم كما راكم تشوفوا. هكا راني نكمل. دوكا نزيد الماء، هنايا نزيد الكاس الرابع، نكمل نخلط. لا كولور كي شغل يبان فيه سي فاصاد بصح دوكا تبان لنا في الطياب وتبان. دوكا هكا نزيد الخميره الكيميائيه وخميره الخبز. هنا كما راكم تشوفوا درت الخميره تاع الخبز، قصت بهذا المغرف، يعني قاعدتك عندنا هذا المغرف شحال درت 3 مغارف باسكو راكم تشوفوا كيف دايره المغرف باش تكونفلا لي مليح، من بعد تخمر لي مليح البريوشه تاعي. الوغ درت 3 من هذه 3 وزدت معها شويه. دوكا حندير خميره تاع 10 غرام، نعرفوها قاعدتيكا. راح ندير وحده من الخميره هذه، ودوكا نخلطهم كامل مع بعض كما راكم تشوفوا هنايا. انا نخلط حتى تفتح لي قاعدتيكا هذيك الخميره. هنا راني جبت دو بلا استر، هنا جبت دو بلا. هذه البلا واش راح ندير فيهم؟ انا راح نقسم باش ندير الكولون، راح نديرها لا كولور نوار، يعني شغل شوكو. انا باسكو شوكو ما عنديش بزاف، شوفوا شحال يا ربي غير شويه. الوغ راح نتوما تحبوا ديروها واسمو بالكاكاو، انا الكاكاو ما عنديش بزاف. انا راح ندير بهذه. هذايا اليوم برك حنسييه ملون اسود راكم تشوفوا فيه. هذا وين راح نسييه نشوف كيفاه يخرج لي. راكم تشوفوا هنا بعد ما خلطتها يعني دايره فيها كلش، بقات لي غير غير الفرينه نديرها فيها. هنا ندير غير شويه كما راكم تشوفوا هكا، برسك نقص درت نص
دوكا هنا نبقى نزيد في الفرينه ومن بعد نخلطها. ما كملتلكمش هنا بعد ما درت لها 4 قطرات، 4 قطرات من هذاك الكولورون. شوفوا كيفاه رجعت لي. غنزيد لها شويه، هيا نسيوها هنا 7 قطرات هكا. نزيد معاها هذيك الكاكاو ولا سبرا فين خلينا نسيو كيما راهي هكا خلاص. بون ها كما قلت لكم دوكا ندير الفرينه. هنا راني درت الفرينه دوكا كما قلت لكم دوكا ندير الفرينه نبقى نخلط. نحب نخلطها اوليفي بالفوي باش من بعد ما تغبنيش نبقى نزيد في الفرينه. عليكم اللي تفكرت واقيلا الفرينه ما كاينش في الدار. ليسونسيال نكمل هذه، نكمل باكيله باقي باسكو فيها 500 غرام هذه، مي يعني انا دايره بلوس دو 500 غرام، يعني راح نحتاج اليوم بلوس دو 500 غرام الفرينه تاعي. هنا درت لها شويه فرينه يعني هنايا، وبقيت نعجن فيها هكا. ملي لقيت الفرينه نبقى نعجن فيها هكا كيما راكم تشوفوا بجوج يدين حتى نحسها بلي بدات تولي لي طريه كيما هكا. بصح يعني ماهيش كامله قاعدتك كيما هكا كيما ما فين نشوفوا الدجاج. نكملها نولي نرجع للخليط الدوزيام اللي درتو كشغل شوكو. لا كلور تاعي نوار. نزيد نديرلو الفرينه ونعجنو كيما الاول. هنا بعد ما عجنت هذه نخليها تخمر لي كيما راكم تشوفوا. هنا خمرت لي شويه، ما خمرتش بزاف باسكو راه البرد انا في الشتا. دوكا راح نديرها دويرات، يعني ندير واحد 6 دويرات ولا 6 5. ندير 6 باش تجيني الاخرى كبيره. ندير 6 والبيضه ندير شحال ندير 5 نو سينو ندير 7 البيضات، وهذه ندير 6 وباش ندير وحده على وحده ان شاء الله تكونوا فهمتوني. كما راكم تشوفوا هكا نديرهم نكورهم نحطهم لهنا. جاوني هاك ما جاوني هاك. واش راح ندير 4 و4 والاخرين ندير 5. هنا خبزتها بالمايزينا. درت المايزينا خبزتها ودوكا السمن ذوبته. تحبي سمن تحبي زبده كيما حبيتي، تحبي زيت بون الزيت شويه ثقيله دي بريفيرونس السمن ولا الزبده كيما راكم تشوفوا هكا. درت كاع تيكا فيها ودوكا نزيد لا مايزينا نزيد هنا باش نعجن. هنا نجبد اون بول لاطر كولور ونزيد نديرها كيما هذه ونديرها عليها كيما راكم تشوفوا. هنا كيما راكم تشوفوا انا درت درجه بدرجه. نشوفوا كيفاش شحال جاتني بيضه. شوفوا هنا 4 5 يعني ديروا 5 بيوضه و4 ملونين. نكمل هذه. درت في كل وحده درت السمن اللي ذوباتو والمايزينا. هذه مايزينا. دوكا هذه نديرها من الفوق وما ندير لها والو. نكمل من بعد نرجع لكم. هنايا درت شويه فرينه من التحت. دوكا حنخبزها كاع تيكا كيما هكايا. راح نخبزهم
كما راكم تشوفوا هنا فتحتها كامل. دوكا نبدا نقسم فيها. كما راكم تشوفوا قسمتهم. هذه لا مايزينا كما راكم تشوفوا لا مايزينا من الداخل. كما راكم تشوفوا قسمتهم، فتحتهم هكا بالموس كامل. دوكا ندير لهم شوكولا. تحبوا دير لهم شوكولا، تحبوا كيما راهم هكا وتلويو. دوك تشوفوا كي ندير لهم شوكولا. هنا كما راكم تشوفوا درت الشيكولا، درتها. دوكا نبدا نلوي هكا. يا عندي يد وحده. سناوتو ايوي راحت. شوفوا نكسلوها هكا ونبداو هكايا ونبقاو ندورو هكايا. هيا جات كيما راكم تشوفوا. معليش ليسونسيال نديروها هكا نشبحوها. قبل ما ننسى شوكولا، شوكولا هذه راهي تذوب يعني، ومن بعد تشوفوها كيفاه تبقى تسيل لكم منه يعني. تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش، هذا واش نقول لكم. هنايا بعد ما كملتهم بون ماشي تقولوا بلي واسمهم هذه الكونتيتي درتها ماشي ما درتليش غير هكا، هي مازالت بزاف. ها هي وين هنا سيت كيفاش نشدهم مليح باش ما تخرجليش الشيكولا يعني. هنايا باش ما تخرجليش الشوكولا. دوكا حنوجد البيض والقهوه باش نديرهم دوكا قبل ما تخمر لي، باسكو كي تخمر لي تتفش لي. الوغ نديرهم دوكا خير باش ما تفشيش من بعد. كما راكم تشوفوا هنا درت القهوه مع البيض. دوكا نديرها فوق الكرواسون تاعي. كي هكا تشوفوا ندير لها هكايا. نزيد كاع الحبات ندير لهم ونكمل. كما تشوفوا هاي الكرواسون تاع البريوش تاع الكرواسون، لي كرواسون تاع البريوش كيما يتسموا. ها وين كيفاه جا طايب القشره الفوقانيه برك كي هو جا زين شباب. هنا حمرتو صح هو جا زين شباب. دوك نقسم لكم نقسم لكم قدرت شوفوه جا. راكم تشوفوا لا يعني سي با لا بين نديرو التلويات هذوك تاع شوكولا مع لاباط بلونش هذيك، سي با لا بين باسكو هي ما خرجتش. هو خرج ملوي بصح ما خرجتش لا كولور. نتمنى الوصفه عجبتكم. اذا عجبتكم تنساو ديروا لي جيم لا فيديو. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.